كان كان كن كان هوني. ما بدي أقول قليلة أدب كلمة. ليش أنا عم أحكي، ليش أنا عم أحكي إنجليزي؟ عم أحكيك عربي. شو عيدة؟ أي كان كان كن كان هوني. شو عم بيقول ماما؟ شو عم بيقول؟ ترجمي لي. عادي عربي. فيكي. يعني أي كان كان كن كأنكن كأنكن كلكن هون. هي بالشامي. كأنكن كلكن كأنكن كلكن هون. طيب الحكم حبيبي. هات أحكامي. أنت وين قاعد طيب أول شيء؟ يا جماعة؟ شو وين قاعد؟ مشان أعرف شو أحكم عليك. والله ما أنا قاعد بالبيت يا بيان، والله ما أنا قاعد بالبيت. وين هاي؟ طيب أنا بحكم عليك عادي بحسب مكان. عادي أعطينا أحكامك، أنت شو بدك؟ أنت أعطينا أحكامك، كل شيء عندي. طيب الحكم تقوم تسوي لي ضغط بنص المكان اللي أنت فيه. الحكم الثاني. الحكم الثاني تجيب قنينة مي وتحملها جولة كاملة. الحكم الثالث. الثالث تقوم تحمل هذا الكرسي، بدل لحظة، بدل ما تحمل مي احمل هذا الكرسي جولة كاملة. الحكم الثالث. لا سكوري بسيط. شو اللي يحط على عندك معجون بهالمكان؟ ايه خلص حط معجون بوشك، حطه هون على أنفك هون. طب فوتي هاي يا بيان، دقيقة، هوب هوب دقيقة، فوتي هاي من بعد إذنك يعني. ما بحب الدونات. يلا فوتي يا لعبة دراويش. والله لا أصيدك، أنا لا أصيدك صدق، لا أصيدك. والله ماني حابب ساوي ضغط يا شباب، الكل عم يهرب من ضغط. ما بعرف ساوي. بس donuts، ما بينفع شيء تاني. donuts donuts donuts. وين معجون السنين؟ بس ما بينفع ولا هدية تانية. خلص خلينا ناخذ على عائلاته نلعب معاه بالدونت. لا أصيدك كروم، وين مختفي؟ كفو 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 MMT. والله ما لا ice cream، لا دونت. خلاص كم مرة بدك ضغط؟ ما عندي معجون سنين والله ماني ملاقي. عندك فلفل؟ لا والله. كم مرة بدك ضغط؟ 50. ابو 50 كتير والله كتير. ابو شباب زدتوا لنا دونات يا حرام، يا فو الله شقد زدت لنا ولا دونت وحدة. شباب طيب زدتوا لنا خلص دونات. سوي 20، سوي 20 يلا بسرعة بسرعة. 1 2 3 مو هيك يا أخي، سوي نفس الناس. 7 8 يا الله 9 ما بعرف 10 يا أخي. ذكروني آخر مرة، 13 ذكروني آخر مرة أحكي لأبو فاضل 15 يعمل ضغط. 16 17 دايما 18 هيك. 19 20. أبو فاضل مو هيك والله. أنت والله ما عندي معجون، لو عندي معجون اسنان لنفذ معجون الاسنان، بس والله ما عندي. كبسونا على الشاشة. كروم بسوي نفسي ما شفت comment ك والله. شباب ولا دوناي والله حرام 600 شخص. ولا دوناتاية واحدة. خلاص بدي أطلع، ما عندك مستوى. الله يسامحك بزعل مني. لا والله بس جيب مستوى عادي أنا موجودة. بترتاح ابكي بترتاح. ما عندي مستوى. شوف أنا حاعتبرها حصانة بدل الضغط لأنك ما عملت منيح. لا ما بتاخذي حصانة. لا باخذها حصانة. لا عيب، انا نفذت لك حكم. ما عملته صح والله العظيم، كله شاهد، كله عم بيقول لي هي غلط. انا ما كنت نفذ لك ضغط لانه بعرف بدك تعملي هيك، بس ما عندي معجون سنين. اي كنت غيرت لك الحكم، قلت لك اعمل لي مياو عادي، كنت ناديتك. والله ما خلص حصاني خذها ابو فاضل. شباب جيبوا لنا الجولة، حد يتحرك ويجيب لنا الجولة. Guys 2000 please. لا يي ضروري انت تعمل لنا donuts يعني هلا. خليه يتحرك ويجيب لنا الجولة شباب، والله ما بصير، والله هيك ما بصير. شو يا الله دخيلك. Guys شيروا ال live، شيروا شيروا. بتعرف كيف؟ عملوا سهم بعدين نسخ رابط بتكونوا عملتوا share. تخيلوا بهاي البساطة، يعني ما بدها ولا شيء ولا بتكلف منكم شيء. أمانة الله يا شباب حد يجيب لنا الجولة، أمانة الله فضلا وليس donate اية واحدة عندك، ولا donate اية واحدة. شباب ولا donate، بس حد يزت donate هيك يعمل خجلي شوي، نروح الخجلي. 700 شخص ولا حدا معه donate. أنا فوت أبعت لك، فوت أبعت لك من حسابي ال fake. شقد فيه؟ شقد فيه؟ 5000. لا لا تفوتي. ما عجبك؟ شو بدك؟ أسد 30,000. يا مجوهرات، لك الله يسعدك، لك donate يا مجوهرات، دخيل ربك مجوهرات يا حبيب القلب. Donate donate، الله يسعدك. هذه مجوهرات، اول هديه بزتها بزتها عندي. نفسي تخيلوا. Donate donate مجوهرات donate، ما بينحسب الورد. لك كفو، لك عشت، كفو مجوهرات. أبا أنا أبا حد. يا حبيب القلب والله شكرا، شكرا من القلب والله.